طقت لي في راسي، جاتني طقت لي في راسي هكذا. قلت والله غنغنيها بشرط بدلها الكلمات شويه، ندخل لها كلمات. قلت انا ما نديرش في قالب تاع ضحك ونفرحوا بها الشعب الجزائري، والحمد لله. وجات الشابة يمين الله يذكرها بالخير، نقول لها صحة رمضانك. الكلمة تاعها société R4 ولا deux chevaux؟ تخيلت انا عدون كلمة، انا تخيلت parce que انا قلت لك الكمال ولله، ما نشكون عندنا مرسيدس وما نشكون نسوقوا في ما على باليش في الشيفرولي ولا je ne sais pas. الكمال، رحت لواحد زوالي، انا زوالي ومرتي زواليه، عايشين في الدوار ما نعرفوش، عندنا deux chevaux هذيك ما نسعد هذاك ما تسعى الحرة في السره. انا نسوق في الطريق تخيلها في راسي، ها يمين مسيميتني سلطان من انا نسوق و deux chevaux تنصار. عطينا غير نسمعوها هكا شوية. خير عندك سليم. ما عندي بصح نحب نسمع accompagné parce que ال live تاعك شباب. عادي كيما الله كنت. كيفاه عبس راه قالوا كيفاه ديوان الصالحين، كيفاه معرفة خير الطلياني هذا خويا، هاتي دكا على بالي هذا وين جيت من الغربة. اييه زير زير راح. Vas-y شيخ. داق تدندلاق دنداق تدندلاق لا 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 تو تلارو تلارو، اعطيني الريقي. تلارو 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 تلارو، وعندي deux chevaux في راي على جالها ناض la bataille، الرجالة تسك في المماي احزن الميرا فينا نبقى كيما دندلارو دندلارو دندلارو. وسي عليا يا الثرثاره وراكي درتينا المرارة، يا مناش نتاع عشكاره بدي يشوفوا فرحي. دندلار دندلار ولا بيتي يا الفحشوش وخرجني من هذه الحوش، ضو برا ما شفتوش من حيز وحنا متزوجين. دندلار دندلار دندلار، حتى وتشوفني هربت عاود ارجع ورجعني normal، بس انا.